الغزالات ديالي الوصفه ديال اليوم من اقوى الوصفات الطبيعيه لعلاج الكحه، ضيق التنفس، الم في الصدر، الحساسيه، الربو، كتنظف حتى الجهاز التنفسي. وصفه رائعه ومجربه بالنسبه للرجال والنساء والاطفال. خليكم معايا ومرحبا بكم عندي. اهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. وشكر خاص بزاف للبنات اللي دخلوا عندي الانستغرام وسولوا فيا وقال لي ناديه شفناك تعطلتي، مالكي غبرتي على اليوتيوب ياك لاباس؟ قلت لهم راني عيانه شويه والحمد لله دابا اللهم لك الحمد. بالوصفه ديال اليوم ان شاء الله اللي غنشارك معكم وصفه ناجحه ومجربه مني شخصيا لاي واحد او لاي سيده او لاي رجل ودري صغير، طفل طفله كتعاني من الكحه، السعال، ضيق التنفس، الحساسيه، الربو، وكتنظف لك حتى الجهاز التنفسي. وصفه ناجحه وامنه والنتائج ديالها من اول استعمال غتشوفي واحد الراحه في الجهاز التنفسي ديالك اللي ما نعاودش لكم البنات. الحمد لله اللهم لك الحمد. الوصفه اللي شاركت معكم قبل حتى هي نالت الاستحسان العديد من الاخوات ورجعوا لي الكومونتير وقال لي ناديه الله يرحم لك الوالدين، وبغيت حتى في هذه الوصفه بغيتكم اللي جربت الوصفه ترجع تقول لي الله يرحم لك الوالدين. وصفه ناجحه ومن اول استعمال غتهني من هذه المشاكل كامله. المهم بلا ما نطول عليك نخليك مع مكونات الوصفه ومرحبا بكم عندي. وما تنساونيش اللي جربت الوصفه ترجع تخلي لي في الكومونتير الله يرحم لك الوالدين. بغيت دعوه الخير في هذا الفيديو ان شاء الله، هادشي اللي بغيت. وشكرا لكم كاملين وخليكم معايا. بالنسبه اول حاجه غنحتاجوها هي واحد القرعه ديال الزاج، اي قرعه متوفره عندكم. انا كيبقاو لي هادو ديال المايونيز كنعقمهم وكنحتفظ بهم الوصفات. صافي من بعد الغزالات ديالي اول مكون غنحتاجو نجمه الارض اولا اليانسون، زوينه بزاف كتعجبني انا. هاد العشبه هذه رائعه، كتعالج اضطرابات الجهاز التنفسي بحال التهاب الجيوب الانفيه، الربو، نزلات البرد، السعال، كطرد البلغم، كتقوي القلب. غنحتاجو غير حبه واحده. وغناخذوا الخودنجال، راه كيتباع عند العطار، حتى هو كيعالج نزلات البرد، الزكام، هو من الفصيله ديال الزنجبيليه، كيعاد التنفس، كيعالج التهاب الشعب الهوائيه، الرئتين. الناس اللي كتعاني من النسيان خذوه مع الحليب، راه كيقوي الذاكره. والمكون الثالث المعروف والغني عن التعريف وهو الزنجبيل. الزنجبيل البنات اللي كيطهر العصبات الهوائيه وكيحارب العدوى الجرثوميه ديال الكحه، مسكن طبيعي للتهيج الحلق، كيعالج حتى هو التهاب المعده، كيقلل افرازات الماده اللي كتسبب ضيق ومجرى التنفس، كينظف الجهاز التنفسي وكيطرد البلغم. غير واحد طريف منه غتقطعوه بحال هكا، وواحد الحبه ديال اليانسون او نجمه الارض، وواحد القطعه وحده ديال الخودنجان. صافي وغنضيفهم لديك القرعه. وبالنسبه للمكون الرابع اللي غنحتاجوه حتى هو زوين، الزعتر من الاعشاب الزوينه في البرد اللي كيعالج السعال الديكي، الربو، البلغم، كيعزز الجهاز ديال المناعه، كيخفف السعال والعصبات الهوائيه. غناخذوا منه ملعقه كبيره. زوين هذا المكون في هذه الفتره ديال البرد. والمكون اللي عندنا الخزامه البيضاء، يعني غتمشي عند العطار قول لي عطيني الخزامه ديال التشريب. كاينه الخزامه ديال الوضوء هي ديك الزرقاء، وهذه ديال التشريب. الخزامه الدور ديالها كتشافيك من دوك الذبحات الصدريه اللي كتسببها لك الكحه المستمره، وكتخفف عليك السعال، مفيده في علاج امراض الجهاز التنفسي بحال الربو والسعال والتهاب الحلق. صافي وغناخذوا واحد 7 حتى 10 الحبات ديال القرنفل، مفيد بزاف للكحه ديال الصدر، علاج الحساسيه، كيخلصك من داك الشعور ديال الكحبه اللي كتزيد خصوصا في الليل، مضاد للجراثيم، كيعالج التهاب الحلق والحنجره. زوين رائع القرنفل البنات، ما تستغناوش عليه في الوصفات بحال هكا. والثوم اللي كيتعتبر من افضل مضادات الجراثيم وعلاج الالتهاب ونزلات البرد، كيعالج الكحبه والبلغم. غناخذوا واحد 3 الريوس ديال الثوم، 3 الضروس، وغتوركوا عليهم بالطريقه كيف وركت عليهم انا بالسكين، وصافي وغتضيفوهم لديك القرعه. هاد الوصفه هذه البنات الا كنتي كتعاني من ضيق التنفس، الحساسيه، كنتي كديري الرابوز، غتستغني عليه مع هاد الوصفه هذه. كانت عندك الكحبه ديك الخيبه، زوين بزاف. انا ضربني البرد، جيت من الحمام وجيت وحيدت غير البينوار وحيدت الحوايج وضربني البرد البنات، وانا نتفكر هاد الوصفه
وصوبتها البنات. وكانت حتى جارتي كانت طالباني لمها، قالت لي عافاك ناديه الا صوبتي الوصفه خلي واحد القريعه الماء، قلت لها على الراس والعين، وصوبت لها هي واحد القريعه وعطيتها ليها. ان شاء الله يخلي في ميزان حسناتي يا ربي. المهم الغزالات ديالي غناخذوا دوك المكونات وغنضيفوا عليهم زيت الزيتون اللي كتعالج الكحه عند الصغار عند الكبار، كتهدئ السعال، غني بمضادات الالتهاب، كتساعد الجسم من التخلص من البلغم. ديما امهاتنا كانوا كيخبرونا على الفوائد ديال زيت الزيتون. صافي وغناخذوا واحد السلوفان باش نسدوا القرعه مزيان، باش نضمنوا انها راه الزيت ما غتسيحش لينا اولا ما غتخرجش لينا من القرعه. صافي غتسديها مزيان وغنوريك الطريقه المهمه. خليكي معايا ما تسرعيش الفيديو. وكيف قلت لك اذا جربتي الوصفه ونجحت معاك واكيد غتنجح معاك اكيد ان شاء الله، غترجعي تشكريني وترحمي لي الوالدين في الكومونتير. خديت واحد طنجره الضغط كوكوط، درت ليها الماء ودرت القرعه اللي شاركت معاكم، وهي القرعه الثانيه ديال الام ديال جارتي، يا ربي حتى هي شافيها ويعافاها يا ربي امين. صافي غتضيفيهم في طنجره الضغط وغتسدي على الطنجره ديال الضغط، غتسدي عليها مزيان وغديري الصفاره وغتخليها تحت عافيه متوسطه. فوا تبدا تصفر الكوكوط، فوا تبدا تصفر لكم الصفاره البنات، صافي كتنقصوها على عافيه مهيله. انا غنوريكم ها نتوما ملي بدات كتصفر راني نقصت البوطه على عافيه مهيله وخليتها تقريبا 10 دقائق البنات عاد باش طفيت عليها البوطه. مهم هاد الوصفه غديريها وكيف قلت لك وغتلقاي واحد الاستحسان رائع، وغتعالجي ان شاء الله من الكحبه، نزلات البرد، الا عندك حتى سيلان الانف زوينه بزاف. صافي من بعد الغزالات ديالي غنحيدهم من الطنجره صافي، لان كاع دوك المكونات طلعوا ليا في الزيت، وانا عندي الغرض بدوك الفوائد ديالهم يطلعوا ليا في الزيت، هذا هو الغرض اللي عندي. صافي راه كانت سخونه، غنجيب واحد الزيف وغنحل القرعه بحال هكا بهذا الشكل هذا كيف حليتها انا. وعندكم البنات غير بشويه الا كانت القرعه سخونه خليها غير تدفى شويه. صافي وغناخذوها وغنصفيوها، غنصفيو ديك الزويته، هذيك الزويته كلها فيتامينات البنات، كلها فيتامينات، كلها علاج لامراض الجهاز التنفسي، الربو، السعال، التهاب الحلق، اش غنقول لكم، الذبحات الصدريه، السعال الديكي، الربو، الا عندك البلغم كتعزز الجهاز المناعه. هاد الزيت راه كنز كنز والله حتى كنز. الاعشاب اللي فيها ما نعاودش لكم البنات، راه فيا ما ندير لكم عشبه ولا جوج ونقول لكم سيروا ديروا الزيت، ولاني انا بحال هكا اللي كنستعملها كل عام وشاركتها معاكم. المهم وغناخذوا العسل الاصلي يعني عسل النحل، انا كان عندي العسل الخروب ضفت منه واحد 2 معالق كبار والزيت مازال سخونه يعني مازال دافيه. صافي وغندوب دوك 2 معالق ديال العسل النحل، يكون عسل النحل اي عسل عندكم، يا عسل الليمون يا الدغموس يا الخروب يا الزعتر اللي متوفر عندكم. صافي ضيفوا منه واحد 2 معالق كبار وخلطوه مزيان. كيف قلت لكم البنات هاد الوصفه هذه زوينه بزاف، انا الحمد لله اللهم لك الحمد والله العظيم البنات في ظرف يومين حسيت براسي بحال كنت كنكذب، ما بقات فيا حتى شي حاجه. والوصفه اللي كانت قبل حتى هي شاركتها معاكم، راه البنات عجباتهم وجربوها لوليداتهم ورجعوا عندي لي كومونتير وقالوا لي الله يرحم لك الوالدين اللي كنت شاركت معاهم بالليمون بالبرتقال. مهم البنات انا غنخليها لكم في صندوق الوصف الا بغيتوا تشوفوها. صافي غناخذ واحد القرعه ديال سيرو وغنضيف ليها غنضيفوا المكونات علاش باش تبقى محافظه لي، باش تبقى ديك الزويته محافظه ما تدخل لها لا اشعه الشمس لا حتى شي حاجه. هانتوما شوفوا من بعد ما خلطتها بالعسل شوفوا القوام ديالها كيفاش داير. اش غنقول لكم، من اروع الوصفات واقوى الوصفات المجربه ومني شخصيا لعلاج الكحه، السعال، الربو، البلغم، كتعزز لك الجهاز المناعه، كتخفف لك التهاب العصبات الهوائيه، كتسرح لك الصدر ديالك، الجهاز التنفسي. رائعه رائعه، هذه راه كنز البنات. ماما غزاله ديالي هذه هي الوصفه، خليكم معايا باش غنشرح لكم طريقه الاستعمال اللي مهمه بزاف بزاف حتى هي. شوفوا القوام ديالها رائع وناجحه 100%. خليكم معايا ومرحبا بكم عندي. ماما غزالات ديالي بالنسبه لطريقه استعمال الوصفه، غتحتفظي في القرعه في شي بلاكار بعيده على الاشعه ديال الشمس، وغتبقاي تاخدي معلقه كبيره من ورا العشاء، يعني حتى تعشي وتبغي تنعسي كتاخدي معلقه كبيره، ومع الصباح ملي كتنوضي قبل الفطور كتاخدي معلقه كبيره. بالنسبه للرجال والنساء، بالنسبه للاطفال غتعطيوهم معلقه صغيره بعد العشاء ومعلقه صغيره قبل الفطور. ويا ربي شافيكم ويشافي جميع امه محمد يا ربي امين ان شاء الله. وهاد الوصفه هذه غتنال الاعجاب ديالكم وغترجعوا تشكروني وترحموا لي الوالدين. ماما غزالات ديالي هذه هي الوصفه، كنتمنى منكم انكم تبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائده، والناس اللي كتكون محتاجه لهاد الوصفه طبعا الاجر ليا وليكم غيكون، ما غيكونش غير ليا بوحدي.
وما تنسينيش يا حبيبتي الا جربتي الوصفه ولقيتي عليها استحسان رجعي خلي لي كومونتير ديالك، وراني قلت لك شنو ديري في لو كومونتير. رحمه الوالدين فقط لا غير. بغيت في هذا الفيديو دعوه خير، وشكرا لكم كاملين، وان شاء الله نطلعوا في فيديو جديد وفي وصفه جديده، ومع السلامه. وبوسه كبيره ليكم، وشكرا لكاع البنات اللي سولوا فيا وحتى اللي ما سولوش فيا. السلام عليكم.